لما الإعلان اللي مفروض يفرح الناس يولع الدنيا. إعلان اتصالات قلب السوشيال ميديا فوق تحت. جمهور الزمالك بيغلي وبلاغات بتتقدم وساويرس بيهزر، بس في ناس شايفة الموضوع مش هزار خالص. ازاي اعلان مدته دقيقة يعمل كل ده؟ تعالوا نحكي الحكاية من اولها ونكشف اللي محدش قاله. ما تنسوش تشتركوا في قناة ماستر نيوز وتعملوا لايك وشير وشاركونا بآرائكم في التعليقات. لان الاعلان اللي نزلته شركة اتصالات فيه مشهد من المشاهد واحد لابس تيشيرت ابيض بالمقلوب شكله باين عليه مضطرب نفسي، واتنين تانيين بيشدوه على مستشفى الامراض العقلية. اللي لفت نظر جمهور الزمالك ايه بقى؟ ان العربية اللي راكبينها فيها خطين حمر، والناس قالت الله مش ده شبه تيشيرت الزمالك، رغم ان مفيش اي ذكر مباشر لنادي الزمالك. بس الكلام اللي في الاغنية كان بيقول الاهلي حالة احب غيره ده استحالة، هو انتوا لسه شفتوا حاجة؟ ودي كانت الشرارة. الناس بدأت تربط بين الشخص اللي طالع كأنه مجنون وبين جمهور الزمالك، وفجأة الدنيا ولعت على السوشيال ميديا. جماهير الزمالك هاجموا الشركة المنتجة واتهموها انها بتحرض على التعصب وبتسيء ليهم بشكل غير مباشر. في المقابل جمهور الاهلي شافوا ان الاعلان عادي ما فيهوش حاجة، وقالوا كالعادة الزملكاوية مشغولين بينا وباللي بنعمله بدل ما يبصوا على مشاكل ناديهم. الزمالك من ناحيته مسكتش وقدم بلاغ رسمي للنائب العام ضد الإعلان والشركة اللي عملته، وقالوا إن الإعلان فيه إساءة واضحة للنادي وجماهيره، وإنه بيزود التعصب بين جماهير الكرة في مصر. وبعد الجدل الكبير طلعت الشركة ببيان رسمي قالت فيه إن المشهد اتفهم غلط خالص، وإن نيتهم ما كانتش الإساءة، وأكدوا احترامهم لكل جمهور الكرة في مصر ولكل الأندية وعلى رأسهم الزمالك. المستشار مرتضى منصور هاجم إعلان شركة اتصالات اللي عملت كده، وقال عليه إنه قلة أدب وسفالة وإجرام، واتهمهم إنهم بيتعمدوا إهانة نادي الزمالك وجمهوره. طلع وقال لجمهور الزمالك لازم نقاطع الشركة دي خالص، دول بيهنونا ولازم ناخد موقف جامد، وكل مشجع زملكاوي يقطع علاقته بالشركة دي. وتم تقديم بلاغ للنائب العام، وقالوا إن الإعلان ده بيزود التعصب بين الجماهير وبيهدد السلم المجتمعي. حتى لما الشركة طلعت بيان وقالت فيه إنها بتحترم كل جماهير الكورة، الناس ما سكتتش ولسه الغضب مولع، وناس كتير عايزين اللي عملوا الإعلان يتحاسبوا. تعالوا نعرف رد فعل شركة الاتصالات. بعد الهجوم الكبير الشركة حذفت الإعلان وطلعت بيان بتقول فيه إنها بتحترم كل جماهير الكرة، وإنها ما كانتش تقصد الإساءة لأي حد. لكن البيان ما هداش الغضب، والناس فضلت تطالب بمحاسبة المسؤولين عن الحملة الدعائية. وبدل ما الكلام وحذف الإعلان يهدي الناس، خلى الكل يتأكد إن الشركة كانت عارفة إن في حاجة غلط، وده شجع ناس أكتر يطالبوا بمحاسبة المسؤولين، وكمان زود الغضب عند جمهور الزمالك اللي شاف الموضوع مش مجرد إعلان، دي إهانة مقصودة. أما أحمد